السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونستهديه. اللهم لك الحمد يا مولانا على ما أنعمت علينا. اللهم لك الحمد يا مولانا على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ومولانا وشفيعنا يوم القيامة محمد رسول الله نبي الأمة. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا سيدي يا رسول الله. أما بعد أيها الأحبة الكرام، بعد أن توحدوا الواحد نتساءل: هل الدين الإسلامي يكفي لسير الحياة؟ هل يجوز تطبيق منهج الإسلام الذي يتجاوز 1400 عام في تطبيق الحياة
السياسية والاقتصادية والاجتماعية؟ هذا هو السؤال سنجاوب عليه الآن معا، ونتعرف على عظمة هذا الدين العظيم الذي يحارب في جميع شتى الأمم الغربية، يحاربون المسلمين ويحاربون الإسلام، ويقول عنه كذا وكذا إلا ما رحم ربك من العلماء، ليس بالمسلمين ولكنهم كانوا يشهدون شهادة حق للإسلام. كل المكتشفات العلمية يؤكد عظمة هذا الدين الإسلامي وبعظمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الأمي الذي كان لا يقرأ ولا يكتب وما هي إلا عظمة وآية للخلق أجمعين. يقول المولى عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم.